Chers étudiantes, bonjour. Donc, faites la vidéo هذه غادي نهضروا على le cours ديال comptabilité de société, plus précisément غادي نهضروا على les apports اللي هما une chose très essentielle يعني غنحاول نفهمهم لكم. Donc les apports كاينين trois types. Bien sûr les types اللي تريتيناهم في le cours كاينين trois types, voilà. كاينين les apports en numéraire. Très bien. وشنو هما هاد les apports en numéraire هادو هما l'argent. Voilà, هما l'argent. Pour faciliter la chose, ديما تفكروا فاش تشوفوا l'argent تفكروا les apports en numéraire. كاينين les apports en nature. يعني quelque chose nature. كاينين les immeubles بحال مثلا في ستوك دو marchandises. يعني غالبا هادوك les éléments corporels. Très bien. Ou كاينين les apports en industrie. شنو هما هاد les apports هادو en industrie؟ غالبا ماشي كاع toutes les entreprises mais la plupart ديال les entreprises ما تيخدموش بهاد les apports en industrie. علاش؟ tout simplement قبل ما نقولوا علاش قبل ما نقولوا le pourquoi خاصنا نعرفوا شنو هما le savoir faire. بحال مثلا نتا كيكونوا نعطيكم جوست ان اكزامبل كيكونوا مثلا ثلاثه لي بيرسون هذا غير جوست ان اكزامبل مثلا كونستيتيو واحد لا سوسيتي هذا مثلا جاب ابور اون نيميرير اللي قلنا هو لارجون هذا جاب اون ناتور مثلا ايموبل يعني اون ناتور وهذا جاب اون اندستري غتقولوا لي كيفاش هاد اون اندستري تو سامبلومون هذا غيقول لهم نتوما انت جبتي اون نيميرير انت جبتي اون ناتور انا غنجيب انا كنعرف مثلا ندير لا كونطابيليتي يعني غندخل معاك بلا كومبيتونس اللي تنعرف ندير يعني لو سافوار فير اشنو كيعرف داك الشخص يدير واش هو جاب لينا الفلوس نو جاب لينا لي كومبيتونس ريال ديالو جاب لينا لي كومبيتونس تري بيان المشكل اللي كيكون في هنا علاش ماشي كاع لي زونتربريز تيستعملوا هاد لي زابور اون اندستري حيتاش هما انكونتيفيابل ما يمكنش نعطيهم واحد العدد هنا لارجون راه بيان سور راه شي حاجه كنحسبوها لي موبل شي حاجه كنايفاليوها ولكن لو سافوار فير يقدر مثلا انا نعطي لواحد الكومبيتونس واحد المبلغ ويجي واحد الشخص اخر يعطيها واحد تقييم اخر يعني كيكونوا يعني ما كنقدروش اننا نحسبوهم اكزاكتومون ما نقدروش نعطيهم واحد لا فالور اكزاكت داكشي علاش لا بلوبار ديال لي سوسيتي تيتفاداو هاد لي زابور اون اندستري تيخدموا سولمون بهاد لي دو تري بيان دابا حنا عرفنا لي زابور هادو خاصنا نعرفوا بلي لو كابيتال هاد لو كابيتال هذا اللي هو الراس مال هو المجموع ديال هاد لي زابور هادو حنا قلنا ما غنخدموش بهاد لابور اون اندستري هذا ما غاديش نخدمو به غنخدمو غير بهاد لي دو هادو والكابيتال هذا هو لا سوم ديال هاد لي زابور اون ناتور زائد اون نيميرير تري بيان وفاش كنحسبو فاش كنديرو لو كالكول هنا ايتاب الاولى كنديرو الكالكول ديال الكابيتال ايتاب الثانيه تنديرو كنحسبوا les droits d'enregistrement les droits d'enregistrement وهنا كاينين دو تيب دو droits d'enregistrement كاينين droit d'enregistrement pur et simple très bien وكاينين droit d'enregistrement à titre onéreux très bien حنا غنبداو بهاد droit d'enregistrement pur et simple وباش نفهمو c'est une règle très facile هو الكابيتال فوا 1% يعني واحد مقسوم على 100 تري بيان هنا جبت لكم واحد لابليكاسيون واحد ليكزارسيس هو هذا اللي غنحاول اني نخدمو معكم فوالا هو ليكزارسيس هذا هنا عندنا واحد لا سوسيتي اللي الشركاء ديالها جابوا لي زابور اون نيميرير كاينين اللي جابوا
des apports en nature. Très bien. هذا جاب لينا un magasin, le stock de marchandises, mobilier de bureau, camionnette, fonds commercial. يعني هادو ce sont des apports en numéraire وهادو ce sont des apports en nature. Très bien. انا غادي نحسب غير خاصنا اولا نديرو لا سوم ديال هاد لي زابور اون ناتور، حيتاش عطاونا لا سوم ديال لي زابور اون نيميرير وما عطاوناش لا سوم ديال لي زابور اون ناتور. يعني غنشد هاد 200,000، هاد 200,000 هادي غادي نزيد عليها هاد 10,000، غادي نزيد عليها 20,000، غادي نزيد عليها 30,000، غادي نزيد عليها 400,000، غادي تعطيني 660,000. هادي لي زابور اون ناتور. تري بيان. دابا حنا فاش غادي نبغيو نحسبوا لو كابيتال، هاي فاش غنبغيو دابا حنا نحسبوا هاد لو كابيتال هذا، تو سامبلومون غادي نشد لي زابور اون نيميرير كنزيد عليهم لي زابور اون ناتور، يعني هي 100,000 زائد 660,000 اللي هي 700. تري بيان. اللي هي 760,000. شنو هاد 760,000؟ راه هي ابور اون ناتور زائد apport les apports en nature زائد apport en numéraire. très bien. فهمتوا؟ دونك وقلنا كيف شرحت لكم هنايا، كيف شرحت لكم دابا من بعد ما كنحسبوا الكابيتال تنمشيو نحسبوا لي droits d'enregistrement. نحسبوا لي droits d'enregistrement pur et simple en utilisant هاد لا ريغل هادي ديال الكابيتال فوا 1%. حنا عندنا لو كابيتال حسبناه، دابا غنحسبوا هاد لي droits d'enregistrement pur et simple. غنشدو تو سامبلومون هاد لو كابيتال هذا اللي هو 760,000 غنضربها في 1 ونقسمها على 100. تري بيان. 760,000 نقسموها على 100 غتعطينا 7600. يعني هذا هو لو droit d'enregistrement pur et simple. et j'espère ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. دونك الا عندكم quelques questions ولا بغيتو عندكم دي بتي ريمارك خليهم ليا في لي كومونتير. جيسبر تكونوا فهمتوا هذا لو كور هذا اي بون كوراج، وكنتمنى لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله. خليوا لي كاع لي لوسون اللي بغيتوني نشرح لكم وان شاء الله يكون خير.